ناوي تجيب موبايل جديد؟ لو مهتم بالتصوير أو بتحب توثق لحظاتك بشكل ممتاز، الحلقة دي ليك. إيه هي أنواع كاميرات الموبايلات بقى؟ واحد، الكاميرا الرئيسية. دي الكاميرا الأساسية وأهم حاجة في جودة الصور. كل ما كان عدد الميجا بكسل أعلى الصورة بتكون أوضح. بس الميجا بكسل هو المهم، كمان حجم المستشعر وجودة العدسة. المستشعر اللي هو السنسور يعني. اتنين، كاميرا الزاوية الواسعة الألترا وايد. بتديك مجال أوسع عشان تصور مشاهد طبيعية أو جماعية، مهمة لو بتحب تصوير المناظر أو الأماكن الكبيرة. كاميرا التليفوتو دي للقرب من الأشياء البعيدة بدون فقدان جودة للصورة، زي تكبير الصورة من غير ما تفقد تفاصيل. كاميرا الماكرو لتصوير الأشياء القريبة جدا والتفاصيل الدقيقة. كاميرا العمق أو الدبث سنسور أو TOF بتساعد على تحسين تأثيرات البورتريه بتغبيش الخلفية. الخصائص المهمة اللي تخلي الكاميرا ممتازة: أولا، حجم المستشعر أو السنسور. كل ما كان أكبر كل ما دخل ضوء أكتر، وبالتالي جودة الصورة بتكون أحسن خصوصا في الإضاءة الخافتة. 2، فتحة العدسة الأبرتشر. رقم أقل زي f1.8 يعني عدسة أوسع تدخل ضوء أكتر. رقم 3، مستشعر الليزر أو التثبيت البصري، بيساعد على تثبيت الصورة وتقليل الاهتزاز. 4، الذكاء الاصطناعي بيساعد في تحسين الألوان والتعريض التلقائي. إزاي تختار موبايل بالكاميرا المناسبة ليك؟ لو بتحب التصوير اليومي العادي لازم تكون الكاميرا الرئيسية قوية جدا، والمعالج بتاعها يكون كويس جدا برضه. لو بتصور مناظر طبيعية أو أماكن واسعة كتير وبتسافر كتير لازم كاميرا ألترا وايد. لو بتحب التصوير عن بعد لازم كاميرا تيليفوتو، ده لو انت جاسوس يعني ولا حاجة. لو عايز فيديوهات عالية الجودة شوف دقة تصوير الفيديو لو 4K أو 8K. وعدد الإطارات اللي هو الفريم بير سكند لازم يكون فوق 60 فريم بير سكند. نصيحة: مش لازم تدور على أعلى ميجا بكسل، بس خليك مركز على جودة المستشعر وفتحة العدسة. وأهم حاجة، كاميرا حلوة من غير بروسيسور نظيف أو معالج نظيف مش هتنفع. ولو عايز تعرف ازاي تختار بروسيسور أو معالج كويس للموبايل بتاعك ارجع لحلقة البروسيسورات والمعالجات.